تشحذ الهمة. صلوا عليه شافع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة. جل الذي سواك يا مصطفى. سلام حبوباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس بخير. الحمد لله انا راني لاباس بخير الحمد لله، ومتوحشتكم بزاف. الفيديو تاع اليوم spécial العرايس. عندك عرس، مناسبة، خطوبة، شوفة، مرحبا بك. اروحي لعندي البوتيك الوجدان. بوتيك الوجدان متواجد في ولاية قسنطينة، مداير توصيل ل 58 ولاية. les modèles كاين ثقيل وكاين خفيف. كملوا حبوباتي الفيديو كامل باش تشوفوا اسعار تاع كل موديل. الخياطة نتاعو متقنة ما شاء الله، ربي يبارك، مبينين في les vidéos. واي موديل تحبي ديريه ابعثي له برك الموديل وهو يديره لك. للطلب اتصلوا بيا على الرقم اللي نخليه لكم في صندوق الوصف. احبكم، باي باي. ان شاء الله، على بركة الله. كاين هذه خفيفة تاع 2200، même اللي حبت تخدم فيها sur commande كاين فيها la commande. وشنو هو la découpe تاعها؟ خدمناها style عنبي، درناها un petit pince منا وتجي هكذا من تحت في اللبسه، حاجة تاني روعه ما شاء الله. تسمى العروسها تحب ديرها ولا مرة كبيرة، bien sûr تجيب la fermeture invisible هكذا من اللورا، هذيك l'arrière تاعها وجاية مرشومه هكذا من اللورا، 2200. وكاين هكذا في ال chargé. دعمونا بال partage هيا الفيسبوك، malgré راكم راقدين وقاعد ندير لكم في الجديد ونحط لكم، non كاع ما نحط لكمش، نحط غير في التيك توك والانستغرام. هيا دعمونا ال partage يعطيكم الصحة. وكاين هذه درنا لها 32، هذه راهي ثاني prix promotion شابه بزاف، 3 ملايين و200، 32 ما فيهاش كمية بزاف، 3 ملايين و200. وفيها les couleurs هنا في les perles، كاين الروج، كاين l'aubergine، كاين ال gris، وكاين ال bleu roi وال bleu nuit. وهذيك كيفاش تجي في l'arrière تاعها، هاي ليك l'arrière. الفصاله ثاني ما نحكي لكش اختي، شوفي la fermeture invisible، و bien sûr ثاني même عندك الزايد لداخل، شوفي عندك الزايد هنا لداخل، on sait jamais كي تسمعني تحليها، حاجة ما شاء الله. هاي ليك l'arrière تاعها كيفاش يجي ما شاء الله. زيد دوك. وكاين هادم تاع 37 80، 3780، هاوليك الموديل تاعها. هذه تاني فيهم sur commande، اللي حابة تحكم la commande نخدموا لها sur commande على la couleur ولا على القيس bien sûr. زيد الدعم الدعم، ربي يحفظكم maximum. بالدم درت ال live هذا مفاجئ باش نشوفوا اللي تدي عليكم ثلاث حوايج تعطوها سخاب هديه. لا لا، تدي ربع حوايج نعطيوها سخاب هديه. ما شاء الله راكم في القمه، يعطيك الصحة ربي يحفظك. هذه داني دارت 3780 تاني، شوفوا الرقبة تاعها حاجة ما شاء الله. هاوليك المراش تاني من تحت كيفاش يجو، حاجة top. كاينه هذه في ال rose bébé، خدمناها ب les perles bleu roi كيف كيف، دارت 3 ملايين و780، 37 80. هيا هذه جاية مرش واحد في النص. كاينه هذه تاني 37 80، beige ال satin، beige rosé ب la perle bleu nuit، حاجة ما شاء الله ثاني. هيا نوتيلا، هذه نوتيلا عجبتني، راهي الدعم بزاف normal في الفيسبوك في الانستغرام. هذه راهي من بين les amis اللي راهم يتفاعلوا معنا، يعطيها الصحة، يعطيكم الصحة كامل. نتوما ثاني تقدروا تدعمونا غير ما كومش حابين برك. كاين هذه تاني، هذه فيها une seule pièce، هذه une seule pièce فيها 3 ملايين و780. اللي تديها بصحتها، جاية مخدومة في ال satin، la couleur crevette و les perles جايين saumon aubergine، حاجة ما شاء الله. 3 ملايين و780. كان هكذا في ال vert d'eau، دار 37 80 وفيها les couleurs. هذه تجي هكذا ب les jetés، تجي deux panneaux، حاجة fort. شوفوا ثاني même les manches نبدعو فيهم تاني. voilà، هاي ليك l'arrière تاعها ثاني، حاجة fort. عطيني هذيك la robe نعت لهم la surprise. كاين هذا style جديد، هذا مدولي فيها رايكم، style soirée خدمناه جديد، مدونا رايكم فيه. هكذا جاية ب la taille ب les plis، les manches هكذا فراشة. هذه حاجة moderne، تسمى لي العروسة ولا عروسة. تحبي ديري بها شوفة ولا خطبة. Bien sûr قلت لكم هذه style جديد، مدونا رايكم في les commentaires، واش رايكم، عجبكم لا لا؟ هي حاجة top. جات وحدة البارح درت عليها l'essayage، دارتها جاتها fort، عيات فيا مدها لي، قلت لها impossible، خلو حتى نشوفوها les clients. Bien sûr واش رايكم، عجبتكم ولا لا علاقة؟ يلا نزيدو درك في les modèles تاع القطعة. هادي دارت تاني 3 ملايين و780، blanc cassé، les perles aubergine، حاجة ثانية ما شاء الله. شوفوا la brillance في الحر، حاجة كلشي top. كان هادي في ال vert tisane 37 80، 8 780. La robe جديدة مازال le prix تاعها ان شاء الله راح يكون منا على 3 jours ان شاء الله، نصوروها ونحطوها ونقول لكم le prix. كاين هذم les modèles style هذا اللي يجي بالتيل، على بالكم القطع نخدمو simple ولا بالتيل. هذه دارت 3 ملايين و980 هكذا بالتيل جاية، وفي l'arrière يجي كيما les autres les modèles. هاي اللي كيفاش تجي من اللور، وهكذا في ال rose bébé. وشوفوا même les manches نخدموهم هكذا. هذه كيف كيف 3 ملايين و980. Voilà، هذه الله يرا couleur في ال beige rosé، les perles bleu nuit. Voilà، ان شاء الله يكون عجبكم ال live. ما تنساوش bien sûr تمدونا رايكم في la robe هذه، واش رايكم فيها؟ Bien sûr يجيب la ceinture، هاي ليك la ceinture تاعك كيفاش جاية، خدمنا غير جاية اسمها simple، هاي خير من robe soirée هذه، دي top هذه. Même ال prix تاعها ربي ان شاء الله نشوكيكم بال prix تاعها. يعطيكم الصحة على المشاهدة، ونشكر كامل اللي راهم يدعمونا في ال live هذا. ممكن غدوة نزدمو عليكم ب live. مرحبا بكم. السلام عليكم، مساء الخير عليكم متابعينا، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. موديلات جديدة تاع القطعة راهي متوفرة عندنا في محل هنا في بوتيك وجدان في قسنطينة وبوتيك حسنة في سطيف. Les modèles راهم غير في المحل برك، ما راهمش راح نحطوهم في la page. درنا لكم collection شابه بزاف، même style تاع الرقبة من الفوق، انا سيينا درنا لكم رقابه جدد، وكاين des modèles في التيل وكاين ثاني في ال simple، حاجة ما شاء الله. اللي راهي intéressée اهلا وسهلا بك. مساء الخير عليكم متابعينا، ان شاء الله تكونوا بخير ولا خير. حندير لكم promotion بمناسبة عيد المرأة، درنا لكم خفض 8% على جميع المنتوجات بداية من السبت إن شاء الله هذا إلى السبت المقبل كامل. القفاطن، les caracos، القناضر تاع القطيفة كامل رانا درنا لكم فيهم promotion. Même ثاني الوهراني ثاني. عندكم القبايلي déjà انا دايرين فيه promotion ثاني، سما القبايلي رانا مدايرين فيه promotion، mais الشي الاخر كامل او عندكم خفض 8%. Voilà les modèles. الفيديو تاع اليوم راح يكون spécial قنادر قطعة. هادم درناهم 3780، 3780. هادم جايين في ال simple، خدمة حاجة top، cristal في الحر، la découpe بلا ما نحكي لك. كي تجيك وتقيسيها رجعي لي الخبر. توصيل متوفر 58 ولاية، و bien sûr الدفع عند الاستلام. واللي حابة دير sur commande، كاينين des modèles اللي نخدمو فيهم sur commande. هاي اللي كيفاش تجي من l'arrière تاعها، تجي هكذا في l'arrière، هذا هو l'arrière تاعها. واللي حابة على الكمامات، كاينين les manches هذم يديروا 220، 220. وكاين هادم القناضر من تاع التيل، هادم تاع التيل درنا لهم 39 80. كاين هكذا التيل على les côtés ولا كاين التيل complet. و les couleurs كاين ثاني بزاف les couleurs، كاين blanc cassé، ال vert d'eau، vert tisane، beige rosé، crevette، ال gris، كاين بزاف les couleurs. مرحبا بكم، ما تنساوش تدعمونا bien sûr بال partage و les j'aime. يعطيكم الصحة. ان شاء الله نحاولوا ندير لكم نهار الحد فيديو تاع وهران ان شاء الله. وعندنا هذم ثاني قفاطين دخلوا جدد تاع la crêpe، داروا 4 مليون 500، حاجة top بالقطعة، مخدومين حاجة ما شاء الله، فيه quatre couleurs جاو. والوهراني راه عندنا les prix من 2 مليون 500 حتى ل 4 ملايين و900. هذا هو تاع 49، فيه بزاف les couleurs. وكاين هذا في ال vert d'eau درت 42، 4 ملايين و200، فيها des couleurs هذه تاع ال vert d'eau. و les caracos كاينين بزاف، كاينين بزاف les modèles. مرحبا بكم عندنا، نتهلاو فيكم باللازم ان شاء الله. السلام عليكم. اللهم يلا.